هلا بعد ما انتهيت من شرب القهوة بدي اخبركم انه اليوم يومنا، اليوم يومنا سيد راسي، اليوم الشيء ما بيشبهه شيء. وين ست الحسن؟ فايقة، ما زعجتها، انا من زمان ما زعجتها، ما عملت لها ازعاج. okay، شايفين شو لابس؟ هذا اللون شو؟ هذا اللون شو؟ لون ورق العنب. يعني اليوم حبيت اعمل matching، من امبارح حضرت حالي، لبسته، لبست البيجامه هاي. يلا لنشوف، وصينا على اللحمات والشحمات. ننوش قررت تعملنا ورق العنب بالشرحات. مو روكسي، مو روكسي، انا ما بطلع على روكسي. شو هاد؟ شو هذا، ريش؟ العمى، وين اجى الريش يا الله؟ العمى، مين منتف دجاجة عندي هون؟ ولا شو منتفين عندي؟ علي ما علي، منتوف ريش هون. لحظة لحظة لحظة، ليكون المخدات اللي عندي ريش النعام. الله لا يوفق عدوكم. عندي الله لا يوفق عدوكم، هدول ريش نعام. شبك لك، شبك يفضح عينك، ما عملت لك شيء، ما عضني. شبك بس بدي اشوف ننوش. شو هذا الريش برا؟ تعي ريش، شو هذا الريش برا؟ ايه ما والله. مو من المخدات ريش النعام هدول؟ لا، لا. انتبهوا هدول كل ريشه حقها مصاري. نعام سيد راسي، ان شاء الله مفكرين عم تقعدوا وين من كان انت وياه وهو، ها؟ وليه على بعضي. بعدين بساوي موقع. ها؟ بعدين بساوي موقع هوفر. شو هوفر؟ شو هذا؟ هوفر ماكينة. هوفر. إيه. بس من وين اجى؟ وين الضحية؟ الدجاجة هاي ولا شو هاي؟ Chicken، this one chicken. Can ask you maybe bird. دجاجة. This one. Chicken، chicken هاي بعد الاستواء chicken. Maybe bird, bird. No chicken. هامة. يمكن عصفور. عصفور بده يطلع منه كل هالريش، هذا نسر. عصفور بده يطلع. يا عيني عليكم، يا عيني عليكم، والله لا عامل اجواء، لا عامل اجواء خطيرة. لحقوا جيبوا ورقة العنب مشان تعملوا في بيننا وبينكم، في بينكم ساعتين. وين ماما ست الحسن؟ مريم روم. مريم روم ولا روم مريم؟ روم مريم. فكرت مريم روم. يلا نشوف سيد راسي، نطلع عند ننوش نشوف وصت هي على الاغراض، بس ليش تاخر؟ بدنا ناكل بكير يا اخي. نشوف محرزة افطر ولا بلا ما افطر. ما فوت هيك هيك اخي، بتفوت فوتك فيها. شو بده يدق؟ هاي، شو عاملة؟ شو عاملة انت هون؟ يا عمري انا، يا حياتي، شو هدول؟ شو مريوم؟ شو شو ام شو عاملة؟ حياتي يا عمري، شو الصباح الحلو. انا واليبرق ماتشي يا عمري، لبست نفس اللون. يا حياتي انا. مريم؟ مين قال لك مريم؟ اسمك مريم، not مريم. مريم ما فيها. ايه عم تتعلم عربي لان عم تتعلم. بس هون يوم شو هاي؟ مور يوم عم تغنج حالها مريوم. شو؟ مين هدول يا بنتي؟ يا رب ما اكون بيناتهم. هذا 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 أنا، وهي السمن، وهي ماما، وهذا أنت. هذا انا؟ بابا وماما بيحبوا بعض. ايه يحبوا بعض. كثير حلو بابا طالع فيها، كثير حلو بابا. تطلع شو عامله النظرات لبعض. هي البنت ذكية، الولد بينتبه، مو بس انه مو قصة بنت ذكية يعني، بس الولد بينتبه. يعني انتم مثلا بيعرف محبتكم لبعض، فيعني اوتوماتيكيا عامله الرسمة، عامله مثلا هي كبيرة اخوها اصغر منها، okay، امها وابوها دائما هيك بالفعل حرفيا انا وننوش. فالولد سبحان الله بيركز، يعني ذكي اجمالا، يعني مو انه والله بس بنتنا. يا عمري انا. عمري جمالها كله، انا جمالها كله. كيف ماما كثير حلوين، كثير حلوين كثير يا عمري انا. شو شوف هي كيف عم wow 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 wow، وشو هالزرعه الحلوة هاي؟ Kitty. ها؟ Kitty. Cat. Kitty، شو يعني kitty؟ Kitty kitty يعني كاتا ألا يعني Kitty. Okay خلص، إيه مزبوط بابا، بنعرفها هي، بنعرفها. انا وماما كل شيء بنعرف يا عمري انت. إيه. شوف أنا زبطت لها سقتها، إياها. شربتها ورد، شربتها مي. ايه. شربتيها مي؟ هلا حطيت برافو عليكي. هلا هي مبسوطة، شوفي عم تضحك. إيه، حطيت لها مي ومشان هي ما تكب المي برا لانه كان شوي زيادة، فنحن هذا النايلون هيك وحطيت لها هي cat لانه هي كثير بتحبها وهي عم تهتم فيه. okay، هي ما بنشربها مي كثير، not too much، okay؟ after 1 week. ماما. only one water. معي بس انا بتشربيها مي، okay؟ مشان ما تخنقيها. لا، انت حطي لها شيء، حطي لها مثلا عيار مثلا هيك، قولي لها هاي لتعبي مي، okay؟ عرفتي شو؟ مثلا حطي لها هيك علبة صغيرة. ايه لا، مشان هي تصير تشربها مي. طيب okay، طيب شو رايك تذاكريني بعد اسبوع؟ مشان فلتي لها شعرها، اذا اخذوا لك علي ما علي، بفكر حسك الولد ماسكه من شعره هيك. لا عم بعملها هيك، كنت ماسك شعراتي توبر قلبي ان شاء الله. ولي شعراتك انت مثل ماما، مثل عمري انا. الله حياتي. ما شاء الله كيف طالع. حبيبتي. طيب خلصنا هلا غزل بالبنت وكذا، والله بيجيني ابنك قاعد لي عم انصبه. شفت على شعراتها بسم الله ما شاء الله كيف طلع. بعدين هي البيجامه كانه اول مرة هلا عم تلبسها. yes من هناك. يا عمري انا شايفين والله قلت لك بدي اقص لها شعراتها كمان شوي. لا حاج قصينا لها. شو هالبيجامه الحلوة انت؟ برمي لي شوفك شو هالبيجامه الحلوة اللي بتجنن هاي. okay سكري باب الخلاء. سكري باب الخلاء. ايه مزبوط، هاي باللغة العربية الفصحى يمكن هيك بسموه. طيب يلا حبيبتي. شو امبارح كيف كانت معصبة، نحن عم نحكي. ايه اطلعي لي اطلعي لي هلا انا وقاعد عم بعمل هيك. قلت لها انت ليش؟ قال لي انتم ما قلت لي هيك انا بشوي، قالت لي ما انتم ما انه ما عم تسكتوا، انه انتم ما عم تخلوني. قطعت لكن عم تحط story، فاتحة معهم story بدها تحكي معهم ونحن فتنا تخانقنا. This for you, thank you. اوه صحيح، بعد ال food ميرو، after food بتجيب لي الفاكهة. okay. تيجي الصبح بتعمل لي قهوة وشاي. Ice cream. You and two. two two بزقوها بزق two two. ايه بال English، ايه بتلفظ الرقم صح. 1 2 بتعملكم هيك، نحن بنقول 2 2. وين تاخروا بالهي؟ انا طلعت بدي اموت. نانسي حبيبي بدي اعرف في دجاجه برا متكاترين عليها. بدي اعرف منين اجى الريش؟ شو ريش؟ خلص خلص، وين الاكل؟ قصدي وين اللحم؟ ما عم قال له قال لي بعتهم. ايه بعتهم شو بعتوا على البسكليت؟ ولا بعتوا على ظهر الجمل؟ ولبن شرب ولبن ديدان. 10 يحكوا فيها اكيد البلدي. اكلة يبرة بدكم تحطوها على راسكم، واحد بيحترمها هي الاكلة. قال جيت تسالني توم بلدي ولا صيني؟ اكيد بلدي، بينحط مع اليبرق مشان النكهة. اذا ما ريحة التوم هربت النسوان مني ما بيصير. بعت لي ورق عنب. مشان تكوني مبسوطة. شو هلا اسمها اسمها هربتها لنا. لا لا منيحة اللحمة. شو؟ طيب ماشي يلا بس. شو baby؟ لا بعت لك شيء. عم اكد على الورق العنب، قلت له تكون زيت ورق العنب، قال لا حطيت. حط ورق عنب؟ 2 كيلو. ايه جبتيه امريكي ولا لا شو؟ امريكي. امريكي بس بيجي لونه افتح، الامريكي لونه فاتح. بدنا نفس هذا اللون، هلا نفس هذا اللون بيجي بلدي. عم تجي حط ورقته هلا. عندي شيء افتح من هاي التيشيرت؟ حبيبي. نعم يا عمري. تعال عملت لك امبارح كوكتيل انت ما شربته. ما شربتي لي كوكتيل؟ لك مو اكلت انت. انت شربتي كوكتيل؟ شربتي كوكتيل انت؟ امبارح مو شربت هلا كاستر. اوه thank you. اجت ال ice cream. اجت ال ice. ايه اليوم فطرتي؟ لك لسه هلا نزلت لتحت الساعة واحدة الا ربع. رقدة. اها. رقدة. نرقد وين بدي ارقد؟ رقدة. Together. Together ماما. Together. لا نقر لا هي بسمها طلعت مع together. هي الي ولا ماما؟ Yes. Okay thank you, thank you so much ميرو الحلوة. يا عيني شو هال ice cream هذا؟ شو قلبتي كورية يا بنتي؟ يلا حبيبي يلا عشان مشكلة. Again again اعملي لهم اياها. قلبت كورية البنت. بابا هيك بياكل. No. يلا انا رح اروح المطبخ. Okay انا ما فيني اكل ice cream كثير مشان ما امرض. Okay. بخاف امرض لانه كثر ال ice cream بخلينا نمرض وهون يوجعنا بصير هون واوا. Okay بس اكلت شوي بس only this. لازم اوصل لها معلومة. شو صار مع امها العروس؟ نايمة كمان امها؟ لهلا نايمة؟ حماتي اللي انت حياتي فقتي؟ يلا نعمل قهوة لأمي. تعال. اعملي لها. لا تربحوا على الخسارة. صحيح امبارح خسرنا، نحن خسرنا والله امبارح لعبة سحبت معنا للساعة شي 3. كان اطول دق كان. كان دق بجنن. يا اول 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 ما لعبنا امي طلبت 14. اي والله. وابوي انكسر 12. انكسر، بس رجعنا طلعنا اخر شيء، طلعنا كلنا مع بعض. إيه. ومين وانا بشو فصلتها؟ فصلتيها ب 14 يمكن، مو 14؟ ايه وقعنا اخي. إيه. بس شوفوا شوفوا، اول ما تشوفوا النتائج بتقولوا هدول بالفعل لعبه دبحوا بعض مبينه. بس يلا. انبسطنا عن جد. والله. كانت لعبه. خلص بدنا اياكم تفوزوا بقى، ما بمشي الحال هيك. شو حبيبي، هذا ورق حبيبي. إيه ورق. بدنا اياكم تفوزوا يا عمري، حاجتكم خسارات اليوم، اسبوع بيخسر. حبيبي مو بكيفك، مو بكيفكم اعطيتونا. طيب اليوم لعبة. بتشوفي كيف رح تخسري. خلص انا الحق علي، قلبي طيب خليتك تفوزي، انا الحق علي. اساس كان معك وما كسرتني. انا مرقت لك بس انت ما مبين فيك. بشو مرقت انت؟ والله ما بتمرق لحدا، والله امك بالشدة انت ما بتعرف. عم انا بالشدة مجنون، بتخانق، انا من هيك موقف شده، بعصب بتخانق مع الكل، ما بس بدي فوز. انا امي ما بعرفها بالشدة طلعتي. طب بس انا مرتك مو امك. هلا واذا شده مجنون، بتخانق، انا من هيك موقف شده، بعصب بتخانق مع الكل، ما بس بدي فوز. انا امي ما بعرفها بالشدة طلعتي. طب بس انا مرتك مو امك. هلا واذا الشدة كل شيء ولا الشدة. بجوز غلب او البسس. البسس مسكينه، معقول؟ ايه لكن. طيب بس وين اثار هيك العظم كمان؟ اخذينها. اخذين، بس بعد ما نتفوها يفضع عينهم ما لحقتهم، كنت انا اكلتها. حمامه حمامه ماما. انا فكرت ريش النعام تبع شو يا حبيبي؟ في اثار؟ ورجيني اثار الجرم. شو هذا؟ نتفينا العم طالع الريش مع اللحم، يا الله نتفينا نتف العم. هذا فيلم رعب كان عندي هون بالليل ومالي خبر وليه على بقى. يا سلام ليك السما ما اجملها. وين العظام؟ وين العظام؟ وين اي العظام يا الله؟ ورق. ورق عظمه. شو عظم الحمامة؟ عظم الحمامة البسس بيقرطوه خالصين بياكلوه. ايه زعق خلص سبحان الله بدهم يعيشوا، بده ياكل الحيوان، شو بيعمل؟ القوي بياكل الضعيف. نفس نفس برنامج، نفس الحياة. نحن بوقت القوي بياكل الضعيف. إن لم تكن ذئبا نهشتك الذئاب. معقول يرجع يبني عشهم مرة ثانية؟ والله ما بعرف يا حبيبي. انتبه يا ابني ما طيارتك. منيح اللي طلعتي. هي ما عندها مشكلة، بتفتح هيك الباب، عرفتي؟ كاميرات برا، شوف شو والله الكاميرات برا ببين معنا شو. ما هاي المصيبة، بدنا نقعد هيك نفحصهم نشوف اي ساعة بالضبط. اعتبري حدثت عمل في زاوية ما بتجيبها. شوفوا شو شو هاي؟ هاي لليابان.